السلام عليكم، اهلا بكم في قناتي الجديده البسيطه. اليوم حبيت نعرفكم بروحي. ديجا انا اسمي سلمى، une maman de 4 enfants. عندي زوج بنات الله يبارك وزوج ولد. سي بور صح حبيت ندير قناه سبيسال بيبي اي اونفون. حبيت ديجا بديت بلي روسيت بلي بيبي باسكو راني اون بلان، راني عندي في دو 6 موا اي دمي صافي راني اون بلان تربيه. حبيت نقسم معكم التجارب تاعي و ما بتيت اكسبيريونس اي مي بتيت ريشيرش باسكو جو في بوكو دو ريشيرش. قبل ما نجيب لكم الحاجه نكون درت عليها ريشيرش ميم بور بنتي نحب لو ميور. صافي دوكا رماكيت حاجه غير بديت بلي بيسكوي لي روسيت بزاف لي كيسيون. راهي صغيره 6 موا نبداو دوكا ما نبداوش دوكا. الوغ قلت يا سلمى قبل ما تبداي نبر كال روسيت بداي هضري على ديفيرسيفيكاسيون ديالي انا اللي درتها باش كي نبدا نقسم نبدا نهضر تبداو تفهموني اوتوماتيكمون تعرفوش علاش راني ندير هاد لي روسيت. انا لا ديفيرسيفيكاسيون نبداها ا 4 mois. Premièrement déjà mes enfants c'est des enfants ils étaient à 36 semaines 37 semaines يعني يزيدوا ضعف. Et les pédiatres toujours ils me conseillent tout simplement de commencer tôt. Par contre aussi j'ai vu les émissions دوكا عاودوا ولاو l'ancienne méthode يعني la méthode de nos mamans اللي يقولوا بلي 4 mois خير. علاش نوصيكم ولا je vous conseille تروحوا تشوفوا l'émission la maternelle ديروا في يوتيوب diversification alimentaire émission la maternelle émission تاع France 2 excellente. يجيبوا des pédiatres ils vont vous expliquer وكيفاش عاودوا ولاو pour 4 mois et vraiment bien. علاش نريزومي لكم شويه que avant les enfants هذوك لي تاع 6 mois كانوا يبداو 6 mois يطولوا في الحليب ومن بعد ديك لا سوب خرجوا بزاف لي زانفون ميكسار ما يحبوش توسكي ماكله هذاك بلا تيكستور واحده اخرى. اوسي شافوا بلي ما تهناوش لي زاليرجي ميم لوبيزيتي اللي ياكل سي دي جان. دوكا او كونترير راهم يقولوا لا فارياسيون مليحه قد ما اون فاري لي زاليمون توجور لي ليغوم اي لي ليغوم اي لي فروي سي دي انتي اوكسيدون مع المرض اللي كاين دوكا ربي يعافينا اكسيتيرا. قال لك اون فافوريز سورتو لي فروي اي لي ليغوم. مانيش نهضر على لي فيكولون مانيش نهضر على دوطخ شوز فوالا. اي اوسي راني نشوف بلي لا فارياسيون اي لو كومونسمون كاين بوكو دو كيسيون عليه. كي حد ديتاي ان بو حبيت نقسمو معاكم لي بزاف لي مامون يكونوا سورتو البروميير انفون ما يديروهش توجور لا كيسيون ديك تاع كي نبداو نعطولو 3 4 كويير نعرفوها كامل لا ميثود تاع 3 جور كاروت ومن بعد 3 جور كورجيت اكسيتيرا اكسيتيرا من بعد ميلونج لي ليغوم اكسيتيرا. جو بارل با دو سو بوين لا جو بارل لو بوين تاع ندوقولو une cuillère à 2 une cuillère plutôt 3 cuillères à 5 cuillères من بعد نقولو يشبع 3 à 5 cuillères يقدر يشبع. اي ben non هادي 3 4 5 كويير سي باش نصوطيو من ايطاب لايطاب يعني يكون يرضع ولا يكون يشرب بيبرون ومن بعد يشد لا كويير سي ان بو ديفيسيل بور ان بيبي. كاين استيس صغيره وهايله وتساعدنا والبيبي يوالف لي ليغوم. هذه حبيت نقسمها معكم اليوم اللي هي كي نعطولو ندوقولو 4 5 كويير في لاسيت ناخدو هذاك لا سوب باسكو نبداو بلي سوب لي خير لي بروميير طون. هذيك لا سوب نحطو باغ اكزومبل 60 في لو بيبرون ونكملوها حليب يعني اللي ما فدير 150 ولا 180 تكملها 60 لا سوب ولو ريست حليب لي كويير تاع الحليب. واش معناتها ما ننساوش بين البيبي كان ياكل ديجا في كرشنا وياكل تاني اترافير لو سان كي يكون يرضع يماه. alors le cerveau va détecter بلي كاين des goûts différents. il va le corps va prendre les vitamines ما تخافوش en même temps راكو تذوقوهم باراليل راكو تعلموه لا كويير بالعقل تولوا تطلعوا في لي كويير يتعلم ياكل في لاسيت en même temps تاني طلعوا في لي بيبرون au lieu ديروا 60 ديروا 90 نقصوا هذاك الحليب يولي يعرف واش معناتها يشرب اون سوب و en même temps ياكل. باش لي زونفون اللي يكونوا ضعاف وما يحبوش لا كويير ديجا هم يشربوا ديجا هذيك لا سوب. دوزيامون يتعلموا اون كونتيتي تاع لا سوب لو كور يولف بلي هو ياخذ بلوس دو سوب. اي جو كونساي اوسي اللي تكون في لاسيت تكون عاقده على تاع بيبون يعني ما نعلموهمش بزاف باش ما يخرجوش دي زونفون ميكسور ديريكت غير لا سوب جاريه نو. ديروا جاريه هذاك لو بروميير موا سورتو اللي يبداو 4 موا بارتير دو 5 موا تقلوها بيوري توجور تكون صافيه ما فيهاش لي غرومو بصح بيوري باش لو بيبي كي يحط في الفمو يتعلم يا ان تيكستور ياخذها. في البيبون معليش نزيدوا لها الماء باش تجوز ولا انا نشري دي تيتين سبيسيال سوب. هاد لو بوين تري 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 امبورطون
باش تولفوا كو هذاك لو روبا يجوز روبا. ميم مع الوقت لي ماما راني نقول لكم كامل جوزنا عليها، لو بروميير بيبي نو بانيكي با، ما يكملش في لاسيات نرفدها نحطها في البيبرون، ما يكملش ما يغفوز، نزيد لها ان فروماج اي جو ريساي. تاني كاين ان بوين امبورطون، علاش الهنوده يمونج الماكله تاعهم تاع الهنوده ولي ازياتيك ياكلوا ازياتيك وحنا ناكلوا تشختوها اكسيتيرا اكسيتيرا. حنا نعرفوا بلي الماكله سي ولف. alors le bébé s'il refuse la première fois, les médecins disent au bout de la 9e fois il va accepter automatiquement parce que دخلت في l'habitude. كيفاش نولفوه؟ ما نولفوش هو يبكي وانا نمدلو، نو عطيت له اليوم ما ريفوزي سا، غدا نبداك نطيب له حاجه يحبها، 2 jours après نزيد نعطي له هذيك العفسه اللي ما يحبهاش، يدوقها 2 كويار 3 كويار، نطبع له باغ نعطي له شويه ما، من بعد نزيد نكمل له الا ريفوز، نزيد 2 jours 3 jours ما نمدهالوش، نزيد نعطيها له حتى يولفها. هذا ما كان، هذا الدوزيام بوين. صافي هضرنا على لو بوين تاع نجوزو نعطي له نولف له لا كويار او فور ميزور، صح 4 5 كويار في الديبي، والباقي نحطو في البيبرون. جو لو ميلونج، نعاود جو لو ميلونج مع الحليب. لو سيرفو فا ديتيكتي كيما كان يديتيكتي في لو سان وكيما كان يديتيكتي في احشاء امه. دوزيام بوين قلنا بلي نمدو دي تيكستور بوري باش يوالف لو غو، جو دير يوالف لي تيكستور في فمو، باش كي نجوزو ليتاب تاع على لا فورشيت و ليتاب او مورسو فا با نو ريفوزي. اي troisième بوين اللي هضرنا اون بانيك با، ماكلاش منا ياكل منا باسكو الماكله ولف، اي اون روفي حتى نلحقو وين يولفنا الماكله هذه. اليوم هضرنا على فاصون كيفاش نجوزو لا ديفيرسيفيكاسيون، يعني من المرضعه لا كويير كيفاش نحطوها في لو بيبرون. نحب نحط لكم دي فيديو قصار اللي ما تملوش منهم، و اترافير لي كيسيون تاعكم وانا عطيتكم لا سورس. روحوا لا ديفيرسيفيكاسيون اليمونتير ايميسيون لا ماتيرنيل، هكذا كتبوها في يوتيوب تخرج لكم. vous allez voir le pédiatre 22 minutes il explique لكم بيان. المره الجايه ولا اذا حبيتوا نزيد لكم اوسي واش نقدروا نديرو كوم ليغوم لي بروميير طون. اوسي ا بارتير دو دومان نولي ندير لكم دي ريسيت تاع لي سوب، نوجد راني في لي بيوري تاع لي بيوري وكيفاش نديرو ماكله بنينه ماشي غير ديك لا سوب ارحي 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 ارحي. نحب ندير لو شيف لو بتي شيف بور ما في، ندير لها نسي ندخل و جو ريسبكت سا بتيت ناتور وندخل ندير لها اون ريسيت شويه غورموند بنينه اي سن توجور سن. انا جو سوي اون مامان نحب عفيسه بزاف طبيعيه، مع الوقت فهموا علاش نحب بزاف حاجه طبيعيه، نحب كل حاجه في الدار بور لو بيبي كي لي كومبوت تو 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 تو. مع الوقت تعرفوني وتعرفوا سكي مانسبير، نحب توجور لو ميور كوم توت مامان. وربي يحفظكم اي لا بروشين ان شاء الله كنت خفيفه عليكم، هذا ما كان سي مون بوت.